هذه الو اي اف ام سبيسيال سونتي باي ميد فونتين، اول موقع طبي في تونس والوحيد اللي تلقى فيه اقرب طبيب ليك وتاخذ معه موعد على الانترنت. موضوعنا اليوم هو الشخير، وحاضره بحثنا دكتوره فرح هذيلي قرام، دكتوره مختصه في جراحه الانف والاذن والحنجره. مرحبا بك بحثنا دكتوره. عسلامة هاجر، عسلامة جميع المستمعين تاع إذاعة اي اف ام، مرحبا بكم ونسكن. عايشك الله يخليك. دونك دكتوره احنا اليوم باش نحكيو على الشخير، وجينيرالمون يمكن العباد اللي قاعدين يسمعوا فينا يستهانوا بالحكايه نتاع الشخير، يقول لك يا اخي بخيتو شنو هو، تلقاها المخده مش معدوله مليح، تلقاها تعشى بزيت في الليل، اوكو الشخير هذاك ينجم يخبي وراه برشا مشاكل صحيه. احنا اذا كان نستهانوا عليها تنجم تتسبب في برشا مضاعفات. اما هي خلينا نفسروا من الناحيه العلميه الساعه للعباد اللي قاعدين يسمعوا فينا شنو هو هالشخير هذايا، وشنو الحاجات الصحيه اللي تنجم تتسبب في الشخير هذايا، وبعد تنحكيو على علاجات الممكنه ونذكرهم اليوم ينجموا يطلبونا على 31 380 ألف. تفضل. لا مي الوغ باش نبداو نعرفوا الشخير لازمنا نفهموا الهواء منين يتعدى. اون فيت الهواء كي يدخل من الخشم يتعدى دابور في الانف، ومن بعد يتعدى في النازوفارانكس اللي هو البلعوم الانفي، باش يهبط في وسط اللوغوفارانكس اللي هو البلعوم الفموي، ومن بعد يتعدى في اللارانكس اللي هو البحشيشه نقولوا له باللغه العاديه، يتعدى من بعديك في التخاشي القصبه الهوائيه، ومن بعد الرئتين باش يصير تبادل الاكسجين. هذايا سي تري اسونسيال، يعني الهواء نتاعي عنده مجرى معين لازم يتعدى فيه. يفو ايماجيني اللي اي اوبستاكل يصير في المجرى هذا الكل في اي نيفو من النيفو اللي نحكيو عليهم يصدر ارتجاف. عادة يكون الارتجاف او نيفو يا اما في الباليمو اللي هو سقف الحلق الرخو، والا في اللويات اللي هي هذيك اللي يقولوا لها بالعربيه اللي هي. دونك الارتجاف هذاك جينيرالمون هو اللي يعطي الشخير. هذايا هو الصوت. دونك الشخير يتمثل في صوت، ماهوش في حد ذاته هو مرض. جينيرالمون سي يتساكومباني بامراض اخرين، والا يتسبب كي يتوال ويكون عنده اسباب متعدده يبداو يقعدوا مخبين، وقتها يتسبب في امراض ومضاعفات اخرين. به دكتور يقول القائل السبب نتاع الشخير هذايا من شنو؟ احنا اللي نعرفوه والمتعارف عليه، يا اما قاعد المخدم نتاعك تلقى المخدم مش مستوي، تلقى يمكن ساعات العباد بصحتهم شويه اللي هو في جانب منه فيه شويه صحه، ولا يقول لك تعشى مليح عطاها بالكدا في الليل وكذا ونظن يمكن هذاك اللي يسبب له في الشخير. اما هو فما حاجات اخرى اسباب صحيه نجم تتسبب في الشخير هذا. صحيح. الوغ الشخير نقولوا قبل اللي هو يتوش برشا عباد في البوبولاسيون بتاعنا. فما اون ايتود كبيره صارت في امريكا تقول اللي ثم اكثر من 90 مليون امريكي اللي عنده شخير، كيف راهو دو بارلمون بارتو. يفو سي سافوار اللي هو يمس الرجال اكثر من نساء، حاجه معروفه. قريب 40 من سنه 40 قريب 40% رجال، 24% جينيرالمون نساء. اما لاحظوا دغنيغمون اللي حتى النساء اللي يشكيو من الشخير قاعدين يزيدوا بالبرشا. يزيد يفو سافوار اللي هو يتوش تو لي زاج، صغار وكبار كلهم ينجموا يشخروا. اسباب الشخير ديما نرجعوا للمجرى نتاع الهواء. اي اوبستاكل يصير فيه اصطدام الهواء ينقص الهواء. انت فو ايماجيني كوم ان تويو كي تنقص فيه انت ولا تنقص في الديامتر نتاعو، يكبر الضغط هذاك كي يطلع يصير ارتجاف، والارتجاف هو اللي يعطي الشخير. دونك وين ينجم يكون لوبستاكل؟ نبداو بقبل في الخشم. الاسباب مثلا ديفياسيون دو لا كلوزون نازال اللي هي الاعوجاج في الحاجز الانفي، يا اما من عند ربي يا اما واحد تضرب طاح قبل، يا بليزيور برشا اسباب. فما زاد الالرجي مال كونترولي، دونك تعطينا ديزوبستركسيون نازال وهما يعطيني شخير. فما لي بوليب، واحد يبدا عنده كي نقولوا ثما اللي يقولوا ثلال، ثما اللي يقولوا برشا كل واحد يسميه اللحميات في الخشم. فما لي بيرتروفي كورنيين، الغضاريف الصغار واللحميات هذوكم يتنفخوا في الخشم سكوندير ا دي انفلاماسيون كرونيك، ا دي لالرجي، دي باثولوجي هذوما. والا على قدر فما زاد الاورام، ساعات تبدا ثما ورم صغير قاعد يتكون في الخشم وهو اللي يكون سبب في الشخير هذاك. الوغ نتعداو من بعديك كالعاده في الكهف. كملوا الثنيه نتاعنا، عندنا الكهف اللي هو اخر بارتي في الخشم. فساعات عند الصغار يقول لك الصغير يشخر خاطر اللحمات. ان فيت اللحمات هما سي لي فيجيتاسيون ادينويد كي يكبروا يبداو في الكهف هذايا يتنفخوا ويعطيو شخير عند الصغير. جينيرالمون في الوقت هذاك سوفون سي ان موتيف دو كونسلطاسيون فريكون عند الصغار، ونوصلوا ساعات نحيهم كي يبداو ياسر منفوخين مسكرين بالحق نفس ما يتعداش نفس بالكدا. سينون ساعات في بعض الاوقات للاسف يكون بسبب اورام سورتو
chez les adolescents ولا عند الكبار. كيف تنجم تهبط نزيدوا نهبطوا شويه نكملوا ثنيه نتاعنا. نبدا عندنا au niveau de l'oropharynx juste فوق اللوات بشويه ساعه من السمنه جينيرالمون يتسد en fait واحد يجبد الهواء تصير كوم اون اسبيراسيون ويتسد يضيق الممر غاديكا يعطي شخير. باهي نكملوا ثنيه عندنا لا لوات ساعات تبدا طويله برشا. La luette هذيك tellement طويله ساعات توصل 3 سم donc elle dépasse même le niveau نتاع اللسان donc كي تعدى الهواء ترتجف تعطي شخير قوي داير الصوت نتاعو. الارتخاء نتاع لي موسكل كي نكبروا بالعمر والا ساعات ثم بعض الدويات ناخذوهم والا زاد راهو الكحول ولا التدخين يعطي الارتخاء نتاع لي موسكل اللي ولي تيسيو اللي في اللوغوفارانكس والنازوفارانكس هذوما البلعوم الانفي والفموي. ارتخاء لي موسكل هذوما كي نزيدوا نرقدوا نزيدوا نترخاو بطبيعتنا ونتحطوا اون مود في دونك الارتخاء هذاك كي يبدا عندي ان اوبستاكل والهواء يتعدى في بلاصه ضيقه ويطلع الضغط يعطيني الارتجاف ويعطيني الشخير. نكمل نهبط اللوطه شويه في الثنيه نتاعي نخلط لو نيفو دو لا لونغ اللسان. الوغ اللسان ثم بعض العباد يبدا لسانهم كبير وسورتو يبدا من الاخر بكل باز دو لونغ تبدا منفوخه وتبدا موخره لتالي دونك هو يسوفي يتمد يفو ايماجيني اللي هو كي يتمد على ظهره يزيد يوخر اللسان ومع الارتخاء نتاع قلنا لي تيسيو نتاعنا دونك يتسكر le passage à l'air وقتها ساعات نوصلوا même نعملوا des apnées يتقاس complètement. خاطر l'obstacle il faut savoir في الشخير il peut être partiel وكيبدا obstacle complet تتسكر complètement وقتها يتسميوا des apnées وندخلوا dans un autre syndrome اللي هو le syndrome d'apnée de sommeil. Quand on dépasse aussi, il faut savoir qu'il لازمنا نلوجوا زاد ساعات يبدا عندي انتفاخات يبدا عندي اورام في البحشيشه في الفوق شويه في اخر اللسان هذوما حاجات زاد يعطيو يتسموا زاد دي زوبستاكل. اللسان زاد راهو يبدا منفوخ ثم عباد عاديين فما عباد بالسمنه فما عباد بالدي ساندروم تيل كو لو ساندروم دو داون يعطيني زاد اون ماكروغلوسي ويبدا زاد مخر ثم زاد دي ساندروم دو بيير روبان يعني الدقنونه نتاعو تبدا موخره دونك le niveau نتاع toute la partie نتاع الماكسيلير نتاعو الكل ويبدا مؤخر كيف دونك يعطي كي يبدا يتمد على ظهره يضيق المجرى نتاع الهواء ويصير وقتها نوع مش خير. باهي دكتوره ما بين الاسباب اللي انت ذكرتها هذه فما شكون جينيرالمون زاد ساعات يقول لك العباد اللي عندهم التونسيون نتاعهم ماهيش معدله ولا تلقاهم عندهم مشاكل نتاع قلب وساعات زاد فما في الريشيرش نتاعي انا تقول اللي الشخير يمكن هو اللي يتسبب في ارتفاع نتاع ضغط الدم والمشاكل القلبيه. اسكو هي تتسبب وايه هي سبب نتاع الشخير ونتاع ارتفاع ضغط الدم؟ Alors c'est une excellente question et tous les بانياس العلماء ils ont posé cette question pour savoir شكون السبب شكون يجي الاول. Il faut savoir que les études باش نجموا نجاوبوا على السؤال هذايا لوجنا ولينا نمشيو بالعكس نمشيو للمريض اللي عنده تونسيون ولا عنده دي باثولوجي ميتابوليك ولا كاردياك وكون ناريف با تريتي يبدا ياخذ في الدواء ما اقوى دوزه بدويات معدلين ياخذ في يفي لاكتيفيتي وكل شيء كوميم اون ناريف با كونترولي سيت مثلا هيبرتنسيون ارتيريال والا سيت كارديوباتي لا يفو بونسي اللي هو نسالوه المريض هذاك تشخرشي قصش عليك نفس في الليل et quand on pose cette question généralement il répond par un oui et là il faut explorer est-ce que c'est un simple ronflement ou là c'est un ronflement شخير اللي متطور واللي هو وصل باش يولي عندي un syndrome d'apnée de sommeil. سينا نكملوا مع الاسباب دكتوره. اسكو نجم يكون فما اسباب وراثيه للشخير والا لا؟ فما اسباب وراثيه بيسكو قلنا سارتان ساندروم يكونوا ساعات يكونوا وراثيين فما بعض الامراض نتاع الالياف ولا نتاع لي تيسيو ولا حاجه اللي يعطوني تكون امراض وراثيه مختلفه راهو عديده جدا الاسباب اللي تفسر ديما نرجعوا اللي تضييق الممر نتاع الهواء هذاك دونك ثم الامراض الوراثيه زاد. اسكو فما عوامل خطر اخرى تنجم تتسبب في الشخير ولا تعكر في الحاله اللي هو صحيح الشخير ينجم يؤدي لحاجات خطيره برشا. الشخير ينجم يقول لك يطلع 34% لو ريسك دافوار دي كارديوباتي امراض في القلب فيه دي ريسك زاده نتاع واحد الله يقدر يعمل جلطه في قلبه ولا في راسه. علاش؟ على خاطر هو كي اللي تقص الهواء في الليل ولا ينقص الهواء حتى كان ما وصلناش يتقص قاعد ينقص دونك لا كونتيتي دوكسيجين اللي باش تخلط للبدن باش
تخلط ناقصه. كي تخلط هي ناقصه الكونتيتي هذيك، القلب باش يعمل يولي يخدم اكثر، في عود يرتاح هو في الليل باش يولي يخدم اكثر باش يعوض النقص نتاع الاكسجين. يتعب القلب بيسكو يقعد يخدم على طول 24 اور سو 24. فو ايماجيني ا لون تيرم مده 10 سنين وعوام، دونك باش يتعب، دونك يعطيني امراض كيما امراض في القلب، يتعب القلب، يؤدي حتى الامراض خايبه وخطيره نتاع القلب. هذاك علاش ما لازمش نسكتوا عليه. غير العوامل نقولوا احنا علاش نعالجوه، هذا اهم سبب علاش نعالجوه، خاطر عندنا امراض ما نتحكموش فيها والا يخبي لنا في امراض خايبه من بعديك. باهي جوستومون هو دكتوره جينيرالمون العباد اللي عندهم شخير ما يفيقوش برواحهم يشخروا، حتى كي اي عابد في العائله والا الزوج والا زوجه كي يعملوا لا ريمارك نتاع الشخير تلقاه يقول لك انا ما سمعتش روحي ما في بالي بحتى شيء، ويستانوا قلت لك بالمشكله نتاع الشخير هذه ويمشيوا مخر للطبيب. وبيان سور ديما كي تمشي مخر للطبيب سكا فما مضاعفات اخرى قاعده صايره في البدن واحنا مش فايقين بها، دونك قداش لازمنا نمشيو للطبيب وشنو المضاعفات اللي تنجم تصير للبدن من جرة الشخير. باهي وقتاش نمشيو للطبيب؟ جينيرالمون هو لا كونسلطاسيون تصير سي فري كيما قلت انت، راهو سي لو بارتنير هو اللي يتقلق والا الاولاد هما اللي يتقلقوا، ساعات حتى واحد جيرانه هما اللي يتقلقوا مش خير. هذوما حاجات يقول مش خير من الصوت العالي، وساعات يقول لك زاد القص المنفس. Mais essentiellement c'est الصوت العالي اللي يقلق العباد الاخرين. يفو سي سافوار العباد هذوما اللي يشخروا كون ما ياخذلهمش برشا اكسجين في البدن نتاعهم ديما يقوم تعب، يقول لك ديما نعدي نهار كامل تعب، نقوم راسي يوجع، بورتون يرقد برشا. جينيرالمون هذاك اول واحد يرقد في العائله وميم طون يشخر وما يخليش العباد الاخرين ترقد. يرقد يمشي في باله هو رقد برشا ساعات الوغ هو ماهوش يرقد بالكدا، مش قاعد يرتاح بيسكو قلنا الاكسجين ما يخلطش والبدن قاعد وقتها يصلح فيك النقص نتاع الاكسجين، دونك ما يقومش في فورمه ما ينجمش. عنده زاد اعراض اخرين اللي هو يولي ديما يرقد في النهار، يبدا في جامعه ولا في طياره ولا في واحد يرقد ويشخر، دونك يزيد يقلق العباد. يبدا مثلا ينسى، ما عادش ينجم يركز. الرونتابيليتي دان بوان دو فيو خدمه ماهوش رونتابل، خاطر ما ينجمش يركز، هو الخلايا نتاعو ماهيش منعوش احنا نقولوا بالكدا باش هو ينجم يركز ويخدم بالكدا. حتى بالنسبه للصغار في النقطه هذه، حتى بالنسبه للصغار ساعات الصغار يقول لك يجي لو بابا يقول لك راهو مثلا ولا لا ماما تقول لك راهو صغيري كان ناشط واحد بعديك ولا يشخر في الليل. ومن الحاجات اللي يلاحظهم الصباح ما يحبش يقوم، يلا دو مالا سو ريفيي، يبدا ما في القرايه يوخر شويه، ماهوش مركز، ما ينجمش يحفظ بالكدا، ما ينجمش يتبع، حتى باش يلعب ولا حاجه يبدا فاشل. هذوما كلهم نتيجه اللي ثم بروبليم اللي هو الشخير، السيمتوم نتاعو الشخير، والبروبليم هذا دوكسيجيناسيون في البدن. باهي دكتور، يقول القائل اسكو الفرق بين انواع نتاع الشخير مثلا والا قداش من مره يشخر في الليل العبد هذاك، اسكو عنده دخل في العلاج نتاعو ولا اسكو عنده دخل في الدياغنوستيك في حد ذاته، ولا اسكو فما طريقه نجموا نقيسوا بها الشخير هذاك نتاع العبد في الليل قداش يشخر قداش مره يقوم، اسكو ينجم يتسكر عليه نفس ولا لا، اسكو يدخلوا العوامل هذوما في التريتمون نتاع العبد ولا لا؟ باهي ايفيدامون يدخلوا، خاطر هو كي يجي المريض يقول لك متقلق من الشخير، اول حاجه باش تعملها باش تشوف اسكو شنو ما لي كونسيكونس نتاع الشخير على حياته هو اللي حكينا عليهم الكل، قوم تعب وفاشل وما نجمش يركز والخدمه ما عادش ينجم يركز وما يخدمش بالكدا وعنده مشاكل في الخدمه وكل من هذا. الحاجه الاخرى من بعد ما اللي نشوفوا لي كونسيكونس، قد ما لي كونسيكونس اكبر سي سور كو فما ان بروبليم كي سو كاش ديغيغ اكبر. زاده يفو ايماجيني اللي قد ما هو يشخر ويتقلق الاكسجيناسيون ما فماش، دونك فما لوجع على الاسباب، نشوف لي زوبستاكل وينهم باش نعرفهم لي زوبستاكل هذوما بالاكزامان. اول حاجه نعمل ان بون اكزامان، نبدا نشوف كله نغزر له في حد ذاته، فما سمنه، فما الرقبه القصيره، فما سارتان ساندروم نشوفوهم في المورفولوجي نتاع الوجه نتاعنا. ديجا هذه تعطيني فكره اوليه. من بعد فما حاجه مهمه يعملها الطبيب الاذن والانف والحنجره اللي هو عنده لو نازو فيبروسكوب، عنده ان فيبروسكوب كيما الكاميرا اللي يعرفوها الناس الكل نتاع طبيب المعده اللي يشوف بها المعده، هذا ستا نازو فيبروسكوب يدخل في وسط الخشم، كاميرا يشوف بها المريض، يشوف بها الطبيب شنو عنده كوم اوبستاكل في الممر اللي حكينا الكل، من الخشم للكهف للغوفارانكس حتىش نخلطوا للفتحه نتاع القصبه الهوائيه، نجموا نشوفوا وين فما عندي دي زوبستاكل وكي نشخصوا وقتها شنو هو المشاكل. المشكل وساعات راهم مشاكل ماهوش حاجه برك، نجم ده عنده اعوجاج وعنده انفاخ وعنده زاد التراكم نتاع الشحم في اللغوفارانكس هذاك، دونك يضيق عليه الممر نتاع الهواء، يبدا عنده لويات طويله، يبدا عنده انتفاخ في اللوزتين. هذوما كلهم اسباب نجموا يعني يكون سبب واحد والا 2 3 4 اسباب يبداو متشاركين مع بعضهم عند نفس الشخص ويكونوا هما سبب في الشخير.
باهي دكتورة، إذا كان حددنا سبب نتاع الشخير والمشاكل نتاعو، شنو هما العلاجات الممكنة للشخير هذا؟ يتعالج ولا ما يتعالج؟ باهي الشخير يتعالج في أغلب الأوقات يتعالج. ألوغ إسونسيالمون عندنا 3 طرق باش نعالجوا الشخير. أهم حاجة هي دابور العادات نتاعنا، نوقفوا الدخان، نبعدوا على الكحول، نحسنوا من نقصوا في الميزان، دوك نحسنوا من الماكله نتاعنا ونعملوا ديزاكتيفيتي فيزيك، لازمنا نقصوا من الميزان، حاجه مهمه برشا في الشخير. زاده ثم زاده نقولوا احنا ان تريتمون بوزيسيونيل اللي هو ساعات نقولوا للمريض حط مخده ما بين ساقيك، يحط مخده بين ساقيه ولا يرقد على اليمين ولا على اليسار، ما عادش يرقد على ظهره، دونك نقصوا من الاوبستاكل هذاك ومن التضييق. والا باش ما يرجعش حتى لسان مثلا ما يرجعش التالي، والا نحطوا كوره نتاع تنس نقولوا خيطها في المريول نتاع البيجاما نتاعك من تالي، دونك باش هو كي يبدا راقد كي يجي باش تمد على ظهره ما عادش يتمد على ظهره ولا يرجع على اليمين والا على اليسار، دونك وقتها ينقص زاد الشخير. هذوما لو تريتمون بوزيسيونيل. من بعد عندنا دوطخ تريتمون كي نلقاو دي اوبستاكل من الاسباب اللي انا حكيت عليهم قبيله، قلنا يا اما لحمات ولا عنده اعوجاج في الجدار نتاع الانف ولا عنده ورم الله لا يقدر ولا حاجه، وقتها اون بو نعملوا اون فا تريتي يا اما باغ شيروجي والا باغ لازير والا باغ راديو فريكونس. سي كل حاجه سولون لانديكاسيون نتاعها وسولون شنو عندي كوم اوبستاكل كو جو بو تريتي، وبيان سور ديما اون اكور افيك لو باسيون. باهي نفسروا لهم دكتوره وقتاش نستعملوا لازير وقتاش نستعمل راديو فريكونس الوغ جينيرالمون مثلا الراديو فريكونس تصلح كي نحبوا نكبسوا في كيفاش نقولوا احنا السقف نتاع الحلقه كي ترخاو ولي موسكل ترخاو نشدوهم الفوق باش نشدوهم نعطيهم مثلا بالراديو فريكونس. عمليه سهله برشا تصير اون كيلكو زور، المريض يروح على روحه. ساعات اون بو ميم لا فير سو انستيزي لوكال. والا في الباس دو لونغ كي بدا ياسر منفوخ الباس دو لونغ نتاعو هذاك واللسان ياسر كيف نقصوا في الفوليوم نتاعو ونكبسوه بالراديو فريكونس. اللازير زاد اون بو يوتيليزي لو لازير باغ اكزومبل في مثلا اللوزتين يبداو منفوخين نجموا نقصوا منهم شويه نعملوا نوتر بتيت فارانغوبلاستي باللازير نجموا زاده. والا ساعات نسحقوا جراحه كامله مثلا كي يبدا برشا ديزوبستاكل والا سا ديبون كل واحد وشنو العادات نتاعو. دونك نحيوا اللوزتين ونعملوا حاجه اسمها فارانغوبلاستي يو في بي بي. دونك نقصوا في الليوات، نقصوا في لي بيليي نتاع الفارانكس نتاع اللارانكس نتاع سامحني لو بالي باش نحسنوا الممر نتاع الهواء هذاك. من بعديك راهو ديما كل واحد الطبيب نتاعو يشخص هو شنو عنده مشاكل ولي زوبستاكل. وزاد سا ديبون من التيران جينيرال اللي ينجم يعمل انستيزي ساعات ما ينجمش يعمل انستيزي باش il adapte لو تريتمون اديكوا للمريض نتاعو. باهي دكتوره، اذا كان نستعملوا العلاجات هذيا اسكو مضامنين 100% انه باش يتنحى الشخير والا ينجم ينقص والا يتنحى كومبليتمون؟ Alors انا ديما جانسيست اوبري دي باسيون راهو لو تريتمون انترفونسيونيل اللي انا نعملو وحده ما يكفيش. علاش ما يكفيش؟ على خاطر هو كان باش يواصل على الدخان نتاعو. دونك حتى نحينا شفت الاوبستاكل الميكانيك هذاك نحيناها قعد مشكل اخر اللي هو باغ اكزومبل الالتهاب الكرونيك والا الحساسيه نون كونترولي والا باش يقعد ديما فما اوبستاكل. دونك يقعد الشخير ما يبطلش الكحول ولا لي سيداتيف. ساعات نجموا ثما مرضى ياخذوا برشا دي سيداتيف. لا يفو شيرشي يفو ادابتي اسكو التريتمون هذاك نيسيسير ما عادش نيسيسير، اسكو نجم نقص فيه نحسن فيه باش الارتخاء نتاع لي موسكل هذوكم يتكبسوا. جانسيست برشا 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 على السمنه وتنقيص الوزن في مشكله الشخير. سي تري امبورطون. لا يفو اكومباني المريض، لازمنا نشجعوه، لازمنا نقفوا معاه، لازمنا نتبعوه باش نعرفوا كيفاش نعاونوه. خاطر ما لازمش تقولوا نقص وتسيبوا، نعاونوه برشا، نوجهوه، ينجم يمشي لاخصائي تغذيه، تنجم تشجعوا باش يعمل الرياضه، تشجعوا زاده هذيك الحاجه باش تزيد ينقص الدخان باش ينجم هو يبدا لو تريتمون جلوبال اوبتيموم باش يعطي لو ميور ريزولتا. وجينيرالمون وقت كي يعمل هذوما الكل يتنحى الشخير. باهي يعطيك الصحه دكتوره، الله يخليك على التوضيحات هذه الكل. احنا مازلنا مكملين مع بعضنا من توا حتى كش للاربعه نتاع العشيه. تنجموا تطلبونا على 31 380 الف حاضره بحذنا دكتوره فرح هذيلي قرام، دكتوره مختصه في جراحه الانف والاذن والحنجره. اذا كنت تحبوا تسالونا في الموضوع هذايا اللي هو الشخير اليوم تطلبونا على 31 380 الف. ونبداو من المروج. معنا جليله. مرحبا بك جليله. عسلامة. عسلامة لله. مرحبا بيك يا عسل. بدي أنا نحب نسأل الدكتورة. أي مرحبا. أختك يا عسلامة دكتورة. عسلامة مرحبا بك. أول ما سمعت البرنامج أنا حب صدقني من غير ما نشعر تكلمت. مرحبا. عندي مشكلة كبيرة أنا دكتورة. اللي أنا الكبير تاعي يشخر بصفة كبيرة، يشخر برشا. أو معناها أنا وياه فرد عمر فريش. ما يشخر معناها أنا من الآخر نقول لك أنا يلزمني أنا نرقد قبله هو. كان هو رقد قبلي ما نكذبش عليه.
متطلق على الاخر على الاخر. بالكدا يشخر بصفه غريبه، ما نجمش نصف معناها قداش يشخر. هي مشكله كبيره برشا. هي مشكله كبيره برشا وراهي متعدى برشا، خاطر جينيرالمون ديما سي لو بارتنير اللي يتقلق وهو اللي يطلب العلاج. ساعات نقولوا كاينه باش نعالجوا مش المريض، نعالجوا في الحاله على خاطر البارتنير نتاعو ولا لو ميليو نتاعو. الوغ اسكو فو سافوار كان المسيو نتاعك يشخر برشا، لازم اسكو عنده زياده في الوزن؟ والله لا، ميزانه لا، معناها هو ضعيف وطويل، ما عندوش، لا ميزانه سافا، ما نكذبش عليك، ما عندوش ميزان زايد. ما عندوش امراض، ما عندوش تونسيون، ما عندوش سكر؟ لا ما عندوش. انا عندي سكر هو ما عندوش. ما عنده لا سكر لا دم، معناها وماكلته معناها ماكلته عاديه. باهي انا اللي ننصحه اللي هو لازم يمشي يشوف. سامحني، يظهر لي عنده لحمات، يظهر لي هكا. انا صغير وما نحاولش. سامحني، عنده لحمات؟ يظهر لي هكا وهو نجم يكون سبب، راهو برشا لازم نجم يكون سبب. يمشي يعمل منظار ويعمل التشخيص نتاعو عن طبيب اذن وحنجره نتاعو باش يعرف وين ثم لوبستاكل، وين ثم تضييق الهواء اللي نحكيو عليه ديما لوبستاكل، وسولون وين ثم لي زوبستاكل يعطيه الطبيب شنو لازم نجمو نعملوا باش نحسنوا ونقصوا مش خير. باهي يعطيك الصحه دكتوره، الله يخليك. نمشيو للسبيطله معنا هادي. مرحبا بك هادي. الو عسلامة. عسلامة. مرحبا. بالله نحب نسأل دكتورة. مرحبا. عسلامة دكتورة. عسلامة. عايشك. انا عندي شخيرة نسخر برشا. باهي. نسخر برشا معناتها ديما ما نفيقش، يعني ما نفيقش بروحي، لما يقولوا لي راك تسخر برشا وراك قلقتنا وراك. عادي باش ما تفيقش بروحك. ها؟ عادي باش ما تفيقش بروحك، سي نورمال، انت راقد ماكش باش تسمع روحك، جينيرالمون العباد هما اللي يقولوا. سي هادي تقوم انت برشا مرات في الليل؟ والله ما نقومش برشا، ما نسهر شوي. باهي. والصباح كي تقوم تاعب تاعب فاشل راسك يوجع ولا لا؟ هي صحيحة. تاعب، شوف الريحة تاعب ياسر وضر راسي يوجع فيا. باهي. يجيك النوم في النهار؟ مرة ساعات ومرات نرقد، كي نرقد نتعب وكي ما نرقدش ما نرقدش. فهمتك. اي انا يظهر لي لازمنا نشوفوا طبيبك، تمشي تشوفه باش تعرف اسكو يعمل لك نوع من بعد التشخيص، يعمل لك نوع من التخطيط، والتخطيط هذا يقول اسكو يقص عليك نفس كومبليتمون، يعني ثم اوبستاكل كامل وقت اللي ترقد ولا باش ما يصيرش مضاعفات اخرين من بعديك على الصحه نتاعك. ساعات عندي الربو في جريزمي. غيزون دو بلوس باش نمشيو نشوفوا الطبيب نتاعنا يشخص لنا ويعمل لنا نوع نتاع تخطيط نتاع نوم، وتخطيط النوم هذاك يقول لنا اسكو ثم قداش المره يتقطع نفس وفما يتقطع نفس كومبليتمون، يعني لو سندروم دابني دو سومي، والا عندنا جوست مشكله تشخير بارابور ان اوبستاكل بارسيل، ووقتها نحدوا شنو نوع الدواء اللي نجموا نعملوه لك نعطيوه لك. باهي يعطيك الصحه دكتوره. نمشيو لنابل معنا بسمه. مرحبا بك بسمه. مرحبا دكتورة. عسلامة. مرحبا تفضل. عايشك. برد حبيت نسأل، أنا عندي زوج سؤالات. سؤال كان فراش معنا. مرحبا. أنا مشفر، أنا عندي الدم باهي، عندي ضغط، وحاجة أخرى أنا عندي خشاشات، واحدة منهم مسكرة خلقي راهو من عند ربي، مليانة صغيرة، معناتها مشيت للطبيب واحدة مع خشاشات، تفهم فيها ولا لا؟ خشاشات. باهي. اي خشاشات معناها زوز، ماما زوز ولا لا؟ واحده منهم مسكره من عند ربي، مسكره لحمه كيك مسكره مليانه، معناها مليانه صغيره. هذا حد نعرف ترى يكون سبب هو في الشخير ولا لا. وحاجه اخرى، الغده الدرقيه ندرى زاد عندها ضخ في الشخير ولا لا؟ وانا مره كيف مشيت راهو للطبيب الكل معناها في المستشفى، كي معناها بيتوني ليل على اساس باش يقيسوا لي الشخير الكل، خاطر نشخر برشا ما توا برك شويه، فهمت؟ حسيت قاسوا لي ندرى شنو بايده ليله كامله لاباري هذيك ولا شنو، قاسوا لي ما نقول لها خلي لي راي لاباري. كي جيت نقابل في الطبيب نخلي ليه راهو غلط ولا شنو، تولي تعاود. انا ما عاودتش، فهمتني؟ تقلقت ما عاودتش. انا هذوما حبيت نعرف ندرى الخشخاشات هذوكم كي تبدا واحده مسكره، خاطر خلي مدام حتى عمليتهم ما ننصحكش باش تخلي كيكه برا، معناها واصله كيكه وكاو. اكيد توا معناها
ساعات تعبت شويه الحقيقه، معناها كنت معناها في الدوره، وقت اللي تجيني الدوره وكل نتعب شويه، راسي يوجعني ديما، نبدا سخونه، نبدا فهمت، في ساعه نتغشش زاده فهمتني، في ساعه كلي في ساعه نتغشش معناها سبحان الله. معناها ما عندي ضغط، ما نجمش نحكي لك عندي معناها ولا عندي ضغط، ولات لي برشا مشاكل معناها فهمتني. توا ضغطي انا قلت لك 20 يا مدام، حتى الدواء معناها ناخذ الدواء والكل وما عادش حتى نخلي هذاك هو الدواء، ما نجمش انا اقوى حاجه عطيتها لك فهمتني. انا حبيت نعرف اللي نجم يكون معناها في الخشخاصات هذوك المسكرين. هاي باش تجاوبك الدكتوره بسمه، تفضلي. باهي لا بسمه. الوغ لامبرفوراسيون هذه اللي ما عندها في الخشخاشات المسكرين نجم يكون سبب، اما مش وحده. خاطر زاده انت حكيت لي قلت لي زاده الغده ما تخدمش بالكدا هكا ولا ليه؟ كي تبدا الغده ما تخدمش بالكدا يبدا عندنا ليبوتيرويدي، يبدا عندنا دو لودام، دونك يتنفخ لي تيسيو مو نحن نسميوهم اللي في البالي واللسان من التالي وكل يتنفخوا، وقتها هذاك زاده عامل من العوامل اللي باش تسكر المجرى نتاع الهواء. حاجه الاخرى اللي شدت انتباهي اللي انت قلت لي عندك تونسيون وتاخذ في الدواء بالكدا وكل شيء ومازال التونسيون طالعه، هذه علامه من العلامات اللي تخليك لازم نمشي ونعاودوا البوليغرافي. صحيح يصير ساعات كي نعملوا تخطيط نتاع البوليغرافي ما يصيرش بالكدا ولا الوقت ناقص ولا الكابتور من اللي كابتور يتنحى ولا حاجه، ما يسالش واسع بالك، عاود اعملها البوليغرافي، حاول يبداو لي كونديسيون كل اوبتيمال باش تعملها بالكدا، باش الطبيب نتاعك ينجم يقراك البوليغرافي هذيك ونجم يعرف قداش مره يتقص لك النفس. كان ثم ان سندروم دابني اوبستركتيف دو سوماي اللي هو ينجم يكون موجود، وقتها يعاونك ويعطيك الدواء النوات وتشوف كي تداوي روحك تحس روحك حياتك تتبدل وتتحسن بالكدا. ليغيتابيليتي قلت لي ديما نتنرفز وديما نتقلق، راهي علامه من العلامات اللي ما عندكش برشا اكسجين باهي في البدن نتاعك، يعني الاكسجين مش قاعد يخلط بالكدا، دونك لازم انا ننصحك تمشي تعودها البوليغرافي نتاعك، توسع بالك تعودها وتتبع عند الطبيب نتاعك كما قالك. باهي يعطيك الصحه دكتور. نمشيو للورديه معنا سي لطفي. مرحبا بك سي لطفي. وبيك عايشك تلو فيك. مرحبا سيدي تفضل. عسلامة. بيك عايشك. سلام دكتور. مرحبا بك. بيك عايشك دكتور. عمري 60 سنة، متر و64 طول، عندي 70 كيلو ميزان. ما نعرفش هذا عنده علاقة بالشعر ولا نشخر بكيفية أغرب من الخيال، كيفية كبيرة برشا. نشخر لدرجة حتى نقلق حتى الجيران، عرفت؟ فهمتك. ويتسكر علي نفس في الليل برشا مرات، نفيق برشا مرات. فهمت. ولدرجه انه نبدا نشد الكران نتاعي وننزل، عرفت هكا باش نتفرهد شويه، سينو نبدا نشنج حتى في الليل نبدا نشنج. فهمت. باهي. نجيها حتى في صدري، عرفت. فهمتك صحيح. باهي. الوغ السمنه فاكتور امبورطون، يعني زياده الوزن هي عامل مهم ياسر في الشخير وفي المضاعفات الشخير اللي هو لو سندروم دابني دو سومي. الشخير في الحاله هذه قوي برشا، يعني ثم الممر نتاع الهواء ضيق برشا، خاطر قد ما يبدا ممر الهواء ضيق قد ما الصوت الضغط يبدا قوي والصوت يبدا اعلى. انت وحدك قلت لي تقص عليا نفس برشا مرات في الليل، قلت لي انت عندك اريتابيليتي حسب ما فهمت هكا، متقلق. دونك انا ننصحك لازم راهو نشوفوا طبيب نعملوا تشخيص وين عندك يصيروا الممر يولي ضيق، وزاده يعمل لك نصور تخطيط نتاع النوم باش يعرف اسكو ثم ان سندروم دابني وقاعد يقص نفس برشا، دونك نخافوا من المضاعفات، لازمنا نمشيو ونداويوها في اقرب وقت. ان شاء الله لاباس. ان شاء الله لاباس يا لطفي، يعطيك الصحه دكتور. نمشيو للمرناق معنا خميس. مرحبا بك خميس. مرحبا. عسلامة سي خميس. عايش بارك الله فيك دكتوره. دكتور عايشك. مرحبا تفضل. ربي حكايه الشخير، لو انا عندي حكايه الشخير قلقتني شويه. عندك شخير مقلقك شويه؟ اي يعني يريقلوه في الماكله، غادي يريقلوه. شوف نبدا واضح معك. باهي. يريقلوه وهذاك كله مازال ثم شخير. ايوه. باهي. كيما حكينا قبيله ما فماش كان السمنه راهي كسبب صحيح، هي سبب رئيسي، اما نجم يكون ثم حاجه اخرى. اسكو تتكيف انت؟ لا اسكو لازمنا نشوفوا ثماشي حاجز، ما يعني ثم ان اوبستاكل في الخشم ولا في الحلق ولا في الواحد، دونك لازمك منظار، لازم نمشي ونشوف الطبيب يعمل لي المنظار ويشوف علاش. اذا كان ما عنديش زياده في الوزن سيكو فما نوتخ اوبستاكل اللي هو لازم يمشي يعاوني باش نحيه ولا نحسن فيه باش ينقص الشخير. اما انا على عين الفاي ما نجمش نوصل، ما ينجمش يقعد على عين الفاي من تشخر برشا يعني تولي. معناها انا ما نجمش كان التاكيد
على جنبي اليمين مرتاح ولا اليسار مكتري اليمين. هو راهو حتى باغمي لو تريتمون اللي احنا نوليو نتكي ونرقدوا كان على الجنب نتاعنا. دونك حاجه باهيه تنجم تحط مخده ما بين ساقيك ولا تخيط كوره صغيره بتاع تنس في المريول البيجاما من تالي وحدك تولي تتحسن على خاطر وقتها من غير ما تشعر ما ترقدش على ظهرك ترقد كان على جنبك. اما مادام متقلق مش خير من المستحسن تمشي تشوف وين ثم نوتخ اوبستاكل مادام ما عنديش السمنه دونك ثم اسباب اخرين كما قلنا راه فما اسباب عديده ومتعدده راهو الشخير. قلت الحاجه قبل انا صارت لي نصلي لعبه علي الدوخه عندها مده. يعني نستعمل على شحم في الدم. عندك شحم في الدم باهي؟ خاطر هربت على برشا حاجات. باهي؟ والحاجات هذيا سي تري بيان. باهي ذا كله باهي. اما مادام مازلت متقلق سيكو فما نوتخ سبب اخر للشخير. دونك خميس يلزمك تمشي تشوف الطبيب نتاعك وهو ينجم باكثر معناها تحاليل وفحوصات ينجم يعرف السبب منين. نمشيو للقفصه معنا روضه. مرحبا بك روضه. عسلامة بنتي. عسلامة لالا. عسلامة بنتي. أنا عندي شخير مش ويزعزع الشخير اللي يقلق. عندي كيقص من الشخير هذاك نلقى لساني منفوخ ونلقى الريق نتاعي شايح. باهي. أنا عندي ثانية توجعني. كيفاه؟ شنو وعندي الفرتيج وذانية توجعني وعندك الفرتيج. وذانية توجع وعندها الفرتيج. باهي. وكي تقوم الصباح؟ مشيت للطبيب عملت كاسول الشخير كاسول السمع نتاع الوذاني بنتي تلمو الطب هو اللي قال قيمه يعني يمشي يقول لي ما عندك حتى شيء يعمل في بروفي خشمي انا موت شوي. لكن بنتي عندي المتفيتول البلعوم مع مش البلعوم القف نتاع الحالك من فوق بنتي نحس بيه بلساني هابط خاطر ثانيه توجع فيه. فهمتك. نبدا نشخر نفيق نلقى لساني منفوخ لين وليت نعض لساني تبي الموت مدة الكل وليت نعرف الثاني. مادام كي تقوم تلقى لسانك منفوخ وتلقى سورتو انت قلت لي تقوم تلقى ريقك شايح سيكو فما ان اوبستاكل من الخشم سيكو الهواء قاعد يدخل كان من الفم مش قاعد يدخل من الخشم وكي يدخل الهواء كان من الفم يقلق ويعطي شخير اكثر اقوى زي يبدا شخير حتى هو النبره نتاع الشخير ساعات تعاوننا باش نعرفوا وين ثم الاوبستاكل. دونك جو بونس اللي فما حاجه فما ان اوبستاكل ولا فما قلق ولا حساسيه ولا حاجه في وسط الخشم بدم الهواء مش قاعد يتعدى من الخشم مش قاعد يتعدى من المجرى الطبيعي نتاعو. من المستحسن نعاودوا نشوف الطبيب نتاعي ونشوف تماشي توا نجم يكون تشخيص الاول ما لقينا حتى شيء توا نجموا نلقاو حاجه. دونك نمشي نشوف طبيبي نعمل منظار ونشوف شويه وين عندي الاوبستاكل علاش انا نتنفس كان فمي ما نتنفسش بخشمي. باهي هو المشكله نتاع العضان نتاع اللسان مش يقولي لازم تمشي سي فولونتير ولا لا؟ ما هي ما قال هي ولا تقول لك انا نعض على لساني هي كي باش ترقد ما عادش تنجم تعض على لسانها خاطر المسكوات الكل باش يترخفوا دونك اللسان باش يوخر التالي. وحسب ما فهمت هي قالت زاده في البالي نتاعها بتدخل عندها الويت طويله شويه بتدخل الفورمه نتاع البالي ماهيش ترخات شويه بالعمر دونك نجموا ثم نعملوا تريتمون الراديو فريكونس ولا لو في بي بي تعاونها باش نعملوا الشد نتاع لي دو زيليمون هذوما ونوسعوا في الممر نتاع الهواء. ما اهم حاجه ولوذاني ما عندهاش دخل خاطر انا عندي الفيرتيج. اي لوذان هذيك لو رابور مع شخير ماهوش ايفيدون لازم فريمون يشوف الطبيب يعمل ثم مشكله في الخشم اللي مأثره على الوذنين ولا لا والا مشكله وحدها. قالت لسانها يتنفخ هي ساعات. سي اون ماكروغلوسي. يعطيك الصحه دكتوره. الله يخليك. ان شاء الله لاباس. ان شاء الله لاباس. نمشيو للقرويين معنا كمال. مرحبا بك كمال. عسلامة. مرحبا. مرحبا. عسلامة. حاب نرحب بك وبالدكتورة عاشق. عايش. مرحبا تفضل. والله خصوصا الدكتورة أنا عندي حاجتين مقلقين بالليل. عندي حكاية الشخير. وما نرقدش ديما تلع لي نوم الليلة كما ما نعمل ساعة ونص نوم. فهمتك. عندي اللحمات منفوخين ولا إله إلا الله محمد رسول الله وكل البلعوم هذا كبير شوي. عندي شوية فرات في الوزن. أنا نخدم شوفير. ما نتقلق ياسر في الليل مش خير ديما نقوم كرامي ماهيش متقلق راسك يوجع وفاشل. بالضبط بالحق. فهمتك ما تشبعش بالنوم يعني ما تقومش في فورمه. ما نعمل ساعتين نوم ما نعمل وفي النهار ديما نكبي نخدم شوفير ديما نكبي ديما عندي النوم. باهي. الوغ الحاله اللي توصف لي فيها انت
اكثريه نقولوا فما هي كان تبعوا ثم سيغتان سكور فيهم كيما الحاجات اللي انت حكيت عليهم الكل، كان اللي باش نلقاو السكور هذايا عالي وباش نلقاو اللي فما امكانيه كبيره اللي انت عندك ان سندروم دابني سومي. يعني لازم تمشي تشوف اللي عند الطبيب يقيس لك الشخير، وقياس الشخير هذاك يعرف فيه قداش عندك من مره يتقطع انفس وابارامون برشا، على خاطر انت تقوم برشا مرات في الليل باش تعرف شنو باش يعرف شنو الدواء اللي لازم. مي ديجا نبداو نحاولوا نقصوا الوزن شويه. باهي ينقص الوزن ونمشي يشوف الطبيب. لازم يعمل بوليغرافي ويمشي يشوف الطبيب نتاعو. لا فور بروبابلمون فما حاجه. باهي يعطيك الصحه دكتوره، الله يخليك. نمشي للصفاقس. معنا محمد علي. مرحبا بك محمد علي. مرحبا بكم. عسلامة سي محمد علي. عسلامة دكتورة، لاباس عليك؟ عايشك يعطيك الصحة. بالله عايش أختي، أنا في الليل نشخر برشا وعندي معناها أنا نرقد فمي محلول واللعاب يبدا هابط بالشخير واللعاب، نشرق عقاب الليل ساعات نقول سير روح مش تطلع لطف عليك تقطع الجلة، ما عادش حتى نتنفس باللعاب وبالشخير. فهمتك. اجا اقول لك باهي مادام عندي فمي محلول واللعاب يسيل، يعني مانيش قاعد الهواء مش قاعد يتعدى من خشمي، قاعد يتعدى لي من فمي وهي حاجه مش طبيعيه. دونك ثم ان اوبستاكل في الخشم، ينجم يكون حساسيه، ينجم يكون اعوجاج، ينجم يكون لحميات. دونك نمشي نشوف طبيب الاذن والانف والحنجره يشوف وين عندي اوبستاكل، علاش الهواء ما يتعداش سبونتانيمون من خشمي. فهمت؟ وقتها النجم يعاوني باش نتحسن في الحكايه هذيا. باهي يعطيك الصحة دكتورة. نمشيو للمستير. معنا ملاك. مرحبا بك ملاك. عسلامة زورة. عسلامة مرحبا. لاباسة؟ الحمد لله. تفضل لاله. نسأل الدكتورة نزال الغدة تعمل الشخير معناها. باهي الوغ الغدة سا ديبون تخدم برشا ولا تخدم شوية. جينيرالمون اللي تخدم شويه هي اللي تعطيني نوع نتاع لودام، يعني في لي تيسيو نتاعي الكل. دونك تضيق المجرى نتاع الهواء وتنفخ اللسان. دونك صحيح تنجم تكون هي سبب في الشخير. يبدا عندها نفاخ تحت الفم معناها منفوخه على بلاصه اكزاكتومون. اي كي تعطي نفاخ هذاك صحيح هي تنجم تكون سبب في الشخير. اي فيك صحه. نمشي نعدل الغده نتاعي تو بقدر ربي نتحسن ان شاء الله. ان شاء الله بسلامه. باهي يعطيك الصحه. دكتوره زاده فما برشا نساء الحوامل تلقاها تقول لك انا قبل الحمل كانش عندي شخير وبوسط الحمل ولا عندي شخير. اسكو مربوط بالحمل ونجم يتنحى من بعد والا لا؟ صحيح هو مربوط بالحمل، على خاطر في الحمل جينيرالمون سي تقول لك تنفخت. دونك فما انودام يصير دو فيت دي هرمون نتاعنا في الوقت الحمل هذاك في الغروسيس وكل. دونك جينيرالمون بعد الشخير وثما زاد لا بريز دو بوا، زاد ثما نساء ياخذوا برين بوكو دو بوا بوندون لا غروسيس. دونك اذا كان لا بريز دو بوا هذيك elle va persister après la grossesse on va pas faire d'effort pour perdre ce poids ولا ما نجموش on le perd facilement ولا حاجه يتواصل الشخير. باغ كونتر اذا كان ديجا لو دام تاع الغروسيس باش يتنحى après l'accouchement وتزيد ننقصوا في الميزان بقدره ربي نورمالمون يتنحى الشخير، ما فماش علاش باش يتواصل. باهي يعطيك الصحه دكتوره. نمشيو لتونس. معنا محمد. مرحبا بك محمد. الو عسلامة. عسلامة سي محمد. عايشك يعطيك الصحة. دكتورة معايا؟ اي. يعطيك الصحة. انا نخدم تاكسي وفي الليل كي نروح صار توا عندي مدة 4 شهور 5 شهور حتى المرأة تقلقت والأولاد تقلقوا حاسين تعرف شنو شربت جميع أنواع كما نقولوا نحن الزيوت باش يتنحى لي شخير. قالوا لي ركب بطاريه، مشيت شريتها من الفارماسي حاسيله ب 70 دينار وركبتها وبدأت الشخير هو شيء قوي تاع ازعاج بالكدا. باهي انا نحب نسال علاش عندك كان 5 شهور الحكايه هذيا؟ ما كانش عندي، كنت نشخر عادي اما تقوى شيء توا زاد عليك. صارت حاجه فيك يا 5 موا صار حاجه معينه مرض ولا؟ لا ما عنديش امراض. زدتي في الميزان خاطر انت تاكسي دونك نعرف التاكسي ما عندوش برشا وقت باش يتحرك ديما قاعد يسوق دونك زدتي في الميزان. يعطيك الصحه. الميزان زاد شوي. انا اول حاجه نجم ننصحها لك اللي لازمنا نقصوا في الميزان. دونك اون ادابت لاكتيفيتي نتاعنا دو تيل فاسون ساعة تقف تعمل شوية مارش ولا تشوف كيف وقتاش تنظم وقتك باش تعمل سبور. تحاول زاد تحسن من الماكلة نتاعك
من لو ريجيم اليمونتير باش نقصوا في الميزان باش يتحسن الشخير. اما اذا كان هو عالي برشا والبيرسيست من المستحسن نمشي نعمل الفحص ونشوف غير زياده الوزن عندي شي ان اوتر اوبستاكل، عندي شي حاجه اخرى اللي معطله الهواء وتعطي الشخير هذاك. باهي يعطيك الصحه دكتوره الله يخليك. نمشي لمورنيق معنا منعم. مرحبا بك منعم. عسلامة. عسلامة سيدي مرحبا. الحمد لله. دكتورة بربي عندي إشكالية، أنا نخدم موزيكا في الليل. باهي. كي نبدا مش نورمال نخرج من الدار عادي ما عندي حتى شيء. أقل شمة نتاع بخور ولا نشم أقل ما يعملوا لي فلام في عروسات مش يعملوا لي فلامات ولا باش يعملوا لي زومبيونس مع العروس. صوتي يهرب. الصوت يهرب جملة، يعني صوتي نولي مبحاح. فهمت؟ وصحيح انا عندي حساسيه وعندي جيوب الانفيه، عندي شيء. باهي. اوكي. هذوما الزوز موجودين. وحكيت سبور انا كل يوم نعمل 6 كيلومتر بالبسكليت، يعني نعمل 8 الي. سي تري بيان. خدمتي تبعد على الدار 8 كيلومتر، يعني عندي بسكليت نعمل 8 الي و8 روتور بسكليتي كل يوم. سي تري بيان. فهمتني؟ صحيح الاشكاليه عندي في هذه قلقتني ما خليت ما عملت ونشرب في الليل عندي تعرف الشوي. دونك اللي قلقك البحه انت. البحر وكي نبدا نورمال نبدا خارج ماشي باش نخدم نوصل دار الفرح ساعه نغني السيونس الاولى وبعد يهرب صوتي. هذه حكايه جديده عاد. والله ما عنديش برشا، يعني قبل كنت تغني عادي في الليل. عادي يعني فوالا صارت لي في العامين الاخرانيين. باهي انا ننصحك لازمك تعمل منظار باش تشوف الحبال الصوتيه ونشخصوا الحبال الصوتيه. عند العباد اللي يستعملوا برشا صوتهم فما امراض معينه يصيروا بخاطر نستعملوا برشا صوت. دونك امشي شوف الطبيب نتاع الاذن والانف والحنجره، شخص المرض اللي ولا الحاجه اللي باش نلقاوها في الحبال الصوتيه باش نجم تعاون روحك وما عادش يهرب الصوت نتاعك. باهي يعطيك الصحه دكتوره الله يخليك. براتيكمون هذا اخر تليفون معنا ايمن من سوسه. مرحبا بك ايمن. الو عسلامه. عسلامه مرحبا. عندي مشكله نتاع الشخير دانييرمون، معناها سمعتها من عند خويا كي لقطني وهي ديجا سجلني باش نجم صدقت اللي عندي شخير هذاك الكل بالحق بصفه رهيبه. هو نبدا لك الحكايه من الاول اللي واني صغير مرضت برشا باللحمات. ولين الطبيب قال باش نحيوهم فهمت. ولين استشرنا طبيب اخر في الاخر قال عمره 9 سنين بروكا نخليهم خاطر هما معناها هو 10 سنين يولي ما عادش يمرض بهم اللحمات وسينو نحيوهم. ولينا خليناهم اللحمات وافكتيفمون ما عادش مرض بهم فهمت. اما توا ولا عندي برشا شخير الفاصون معناها جراف الحكايه. قلقتك وقلقت العباد؟ لا هي مقلقه العباد ماهيش قلقتني انا الحقيقه. اما اون بليس حبيت نسال اسكو خاطر ساعات عندي شرقه في الليل نقوم نشرب، اسكو عندها معناها دخل في الحكايه ولا لا؟ الوغ يظهر لي فما مادام الشخير برشا ويقلق برشا يفو ليكسبلوري، يعني لازم نمشي نشوف علاش نشخر برشا باش كيما حكينا قبيله نتفاداو المضاعفات نتاع هذاك. ثم زاد شرقه كيف نجم يكون راهو فرد سبب هو اللي متسبب في الشخير، والا يبدا سبب هو اللي يضاعف في الشخير هذاك. دونك نمشي نشوف نعمل المنظار نتاعي نشوف وين عندي الاوبستاكل، اسكو عندي شويه زياده في الوزن تراكمات شحم باش نعرف وين كيفاش نجم نداويه ونحسن الشخير نتاعي. باهي يعطيك الصحة دكتورة الله يخليك على التوضيحات هذه الكل. احنا براتيكمون وصلنا لاخر ليميسيون نتاعنا لليوم. دونك الناس اللي طلبونا وما نجموش يتحصلوا علينا تنجموا تخليوا الاسئله نتاعكم على موقع ميت فونتين والاطباء يجاوبوكم مجانا. كانت بحذنا دكتورة فرح هذيلي قريم، دكتورة مختصة في جراحة الانف والاذن والحنجرة. يعطيك الصحة دكتورة على التوضيحات الكل. يعطيكم الصحة زيادة. عايشك مرحبا بك. اذا كان فاتتكم اي حاجة قالتها الدكتورة تنجموا تلقاوها على الباج فيسبوك نتاعنا راديو اي اف ام. ميرسي الاشراق كنزاري، ميرسي الامين، ميرسي الزملاء في اي اف ام تي في. كنت معكم هاجر الحناشي. ما بقى لي كان باش نقول لكم كان باي باي وفي الامان.